L'équipe الأحباب، السلام عليكم ونهاركم مبروك. اللي راه معايا خويا زكي العزيز اللي دخلني هنايا لواحد المزرعة اللي رانا متواجدين بولاية الطارف، حاب يقول رانا اقصى شرق الجزائر. والله بسم الله ما شاء الله، اللي كيما راكم تشوفوا رانا في هذه المزرعة، حاب يقول هادو عباد الشمس. الله يبارك الله يبارك، احكي مليح ليك نحل نحلهم ليك اللي راهم يتغداو كيما راكم تشوفوا، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. واللي رانا متواجدين على مزرعة كبيرة الله يبارك تاع عباد الشمس. المهم l'équipe الاحباب اللي يعرف هادو عباد الشمس واش يديروا بهم واللي من يصلحوا واش يخدموا بهم واش يفيدونا، خلوهم لي في les commentaires. والله وبلادنا بسم الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك.